السلام عليكم، مرحبا بكم في عالمنا ديال وصفات الطبخ والحلويات. نتمنى تكونوا بألف صحة وألف عافية وعواشركم مبروكة. وكيف دوزتوا عاشوراء؟ نتمنى انكم تدوزوها بأحسن الأحوال. وغادي نديكم معايا الأجواء ديال عاشوراء، مدينة سيدي سليمان، فين كاينة دار الوالدين. دوزنا واحد الليلة زوينة بزاف. وأول حاجة غنبداو بها، صايبنا هنايا اللحم بالبرقوق. هنا عندنا كمية من اللحم دارت اختي مع العطرية اللي فيها معلقة كبيرة سكينجبير ومعلقة صغيرة الابزار ومعلقة كبيرة ديال الخرقوم والملح بطبيعة الحال وشوية ديال القزبر يابس. خلطتهم مع شوية ديال الماء، غادي تشرمل بهم اللحم. عاد غادي تنصبو، غادي تردو على المجمر يطيب على خاطرو مع واحد الكمية ديال البصلة. بالنسبه للعطريه راه دارت على حسب القياس اللي عندنا ديال اللحم، فبطبيعه الحال الا كنتو دايرين كميه اكثر من هذه او قل منها فراكم كتزيدوا في التوابل اولا كتنقصوا. وبالنسبه للربيع فما كديرش الربيع في الشرموله، كتخليه حتى الاخر. عاد كدير واحد القبيطه ديال المعدنوس. من بعد ما كملات التشرميل ديال اللحم، خلاتو واحد شويه حتى شرب ديك العطريه وزدت عليه تقريبا 2 بصلات كبار، فرشتهم لتحت يعني كيف ما كتشوفوا مشلضين رقاق هكذا، وردته على المجمر وخلاتو يطيب على خاطرو. ما درتش الماء نهائيا، غير البصله هي اللي تلقات ديك الميها ديالها. هي فاش طاب اللحم يعني ما دارتش الماء نهائيا، كيف ما كنعرفوا بان المجمر كيتقن الطواجن وكذلك كيعطي حقه الطياب لاي حاجه نصبناها عليها. هنا درت واحد شويه ديال المعدنوس وعويد ديال القرفه لان ما درتوش في الاول. وطبيعه الحال خدات كميه ديال البرقوق على حسب الافراد ديال العائله وكذلك كميه اللحم اللي كاينه. درتو مع شويه الماء وزوج معالق ديال القرفه وسنيده وخلاتو طاب. يعني من بعد ما كيطيب البرقوق عاد درت القرفه ودرت السنيده وخلاتو كيتعسل كيف ما كتشوفوا. وبالنسبه للوجبه يعني الثانيه اللي كانت مرافقه هذا اللحم بالبرقوق، الوالده الله يكثر خيرها ويطول لنا في عمرها ويخلي لكم حتى نتوما ما عز عليكم، دائما كتخلي لنا حقنا من اللحم. وهنا القطبان يعني قطعتهم طريفات، دارت معاهم كميه من المعدنوس، زلافه تقريبا ديال المعدنوس قطعتها رقيقه بزاف، التقطاع ديالها معروف الله يطول في عمرها ويعطيها صحتها. كتقطع رقيق. درت شويه ديال القزبر يابس معلقه كبيره ومعلقه كبيره ديال الفلفله حمراء اولا التحميره مع السودانيه مع الكمون دقها على اليد ودايره معلقه منها باش كتنكه. وكذلك شويه ديال الحروره كيبغي القطبان، كتبغي شويه ديال الحروره. كيف ما كتشوفوا زلافه ديال المعدنوس اللي هي قطعات. غادي نزيد عليها كاس ديال الزيت يعني زيت المائده باش غادي تشرمل هاد اللحم. بالنسبه لهاد اللحم راه قطعات وطريفات كيف ما كنعرفوا، لا كنا غنديروه قطبان فكنقطعوا شي شويه من الشحمه وشويه من اللحم. شرملاتو هكذا. والبصله ما درتهاش لان هذه ليله قبل يعني نهار اللي مشينا في الليل فشرملاتو خلاتو حتى الغد ملي كنا غادي نبداو نشويو ونرافقوه كذلك مع الطبق ديال اللحم بالبرقوق. عاد درت فيه البصله مقرضه لان كنعرفوا ان البصله ما خصهاش تكون في اللحم ويبقى في الثلاجه فكتاكسد. وخدات اللحم وبدات كتزلق هكذا، يعني واحد الاجواء كانت زوينه. فبمناسبه العيد او لا عاشوراء فدائما كنجمعوا عليها، وخلات لنا حقنا حتى مشينا في هاد عاشوراء كذلك دوزناها معاها. وهنا راه كانت كتقول لي بان القضبان ضروري كنديروا اللحم في شكل افقي، يعني ما كنديروش في العرض باش ما يتحرقش لينا. وكذلك حتى المجمر كتعطيه حقه الله يعطيها الصحه. كتعرف بزاف ديال الحوايج اللي حنا كنكونوا ما كنعرفوهمش. وكذلك خلات حتى سخنات مزيان ديك الشوايه، عاد حطت عليها اللحم
باش يعني ما يلصقش، وكذلك يطيب على خاطرو ما يتخطفش كيف ما كنقولوا. فهي ما كتقدرش توقف غير جالسه وكتقدي لينا هادشي اللي حنا كنبغيو، يعني كندورو معاها على الطبله. ولا الوليدات كيعجبهم كذلك هاد الاجواء انهم يجلسوا ويزلقوا معاه اللحيمات، وواحد الاجواء رائعه. كنتمنى لكل واحد يعطيه ربي يعني الوالدين ديالو يخلي لهم صحتهم ويطول في عمرهم، فحاجه كبيره الام في الدار الله يطول في عمرها هي والوالد. وهنايا راه الطبق ديال اللحم بالبرقوق وجد ما شهيتكم فيه، درت اختي رائع جدا الله يعطيها الصحه، يعني من ألذ ما يكون على المجمر، جا من ألذ ما يكون مرة أخرى ما شهيتكم. فهذه الأجواء كيفاش دوزنا حنايا ليلة ديالنا ديال العاشوراء، فكندوزوها بطبيعة الحال مع الأحباب، وكذلك بكل واحد والتقاليد ديالو. كاين اللي كيدير كسكسو بالدياله، كاين اللي كيدير كسكسو بالقديد اولا رفيسه مدهوسه، كل واحد يعني والتقاليد ديالهم. حنا درنا اللحم بالبرقوق وكذلك القضبان. وفي العشيه دارت اختي واحد كيكه رائعه جدا بجميع المقاييس، كتجي تبارك الله كبيره عاليه، يعني غير بثلاثه ديال البيضات كتجي زوينه بزاف كيف ما كتشوفوا. دوزنا عشيه زوينه، درنا الكوتي. اختي عاود لي كانت معايا حاضره، بدات وليداتها صايبت لينا واحد البغرير من ألذ ما يكون، يعني كيجي تبارك الله بحال الشهده كيف ما كتشوفوا. كيجي هكذا ما شاء الله عليها، كيجي رائع بالسميده. مره اخرى ان شاء الله وغادي نشارك معكم بزاف ديال الوصفات الناجحه ان شاء الله غادي نتقاسمها معكم. هنا راه اختي دخلت دارت الحريره. اول حاجه بدات بها خدات مطيشه دارت معها عريشات ديال الكرافس ورداتهم يطيبوا باش غادي تطور بها الحريره. ما كديرش مطيشه في الاول. ودرت قطعات ديال اللحم مع العظيمات كذلك يعطيو اللذه. بالنسبه للحم فكيبقى اذواق، اللي بغا يضيفوا او لا ما يديروش. فعلى العموم هاد الطريقه كتجي زوينه ديال اختي في الحريره. والمغربيه تبارك الله راهم حادقات وكلشي كيعرف الطريقه ديال الحريره، فقط من يد ليد كيكون الاختلاف، وكذلك البنه. وبالنسبه للمبتدئات فما فيها باس نتقاسم معكم هاد الطريقه اللي كتجي رائعه جدا. هنا راه دارت زلافه ديال الحمص مفرك مع زلافه ديال القزبر والكرافس مقطع رقيق وبصله كبيره محكوكه، وكذلك كيف ما سبق لي ذكرت قطعات ديال اللحم على حسب الرغبه. ودرت العطريه معلقه صغيره ديال الابزار ومعلقه صغيره ديال الخرقوم. غادي دير كذلك شويه ديال السكينجبير، وغادي دير الملحه والقرفه اللي كتعطي واحد النكهه رائعه جدا للحريره. كتهرس الحموضه ديال الحريره، كتخلي ما بين مذاق شويه حلو في الحريره والمذاق ديال الحموضه كتجي رائعه. نتمنى اللي ما مجربش هاد الطريقه في الحريره يعني ما كيديرش القرفه يجربها، كتجي زوينه بزاف. سبق لي وتقاسمت معكم طريقتي في الحريره على القناه، هذه الطريقه ديال اختي. فمن بعد ما تغدينا ودرنا الكوتي فاقترحنا عليها انها دير لنا الحريره، فلا يعطيها الصحه كتجي رائعه جدا. هنا صافي راه دات 2 لتر الماء وردتها طيب. ومن بعد ما طاب الحمص ودوك اللحيمات يعني دوك القطعات، هنا مطيشه كيف ما كتشوفوا تبارك الله حمراء، يعني ما تحتاجش نهائيا مطيشه الحك، بالخصوص في هذه الوقيته ديال المطيشه كتكون موجوده هاد المطيشه الطويله كتكون حمراء. فبعد ما طابت طحناتها وصفاتها من الزريعه صافي وضفتها على الطنجره اللي فيها الحمص وفيها المكونات كاملين ديال الحريره. غادي تخليها حتى غادي تبدا تغلي، عاد غادي تضيف الدقيق بالطريقه العاديه. راه حنا كناخذوا كميه من الدقيق وكنديروا معاها شويه ديال الماء وكنضربوها مزيان معلقه اولا غير فقرعه ونسدوا عليها وكتمخدها مزيان كيف ما شفتوا دابا. وصافي وراها كتدور بها الحريره بهذه الطريقه. اللي بغاها ثقيله يمكن له يضيف الدقيق اكثر، واللي بغاها خفيفه بطبيعه الحال فكيدير على حسب الرغبه. وفي الاخر او قبل الاخر راه دارت هنا غادي تضيف شويه ديال الشعريه، وغادي دير معلقه صغيره ديال السمن بلدي اللي ما كتضيفوش في الاول كتخلي حتى الاخر. بالنسبه اللي كيبغي ريحه السمن في الحريره في الاخر يمكن له يضيفو، واللي كيبغيه في الاول اولا ما كيبغيهش كاع يديرو فممكن. غير هي هذه الحريره رائعه جدا بهذه الطريقه، نتمنى انكم تجربوها. اللي
يعني اللي ما كيديرش نفس المكونات فهذه فرصه انه يدير هذه الطريقه اللي كتجي لذيذه بزاف كنأكد عليها. وفي الاخير غادي تضيف حتى غادي تطفي البوطه، عاد غادي تضيف القزبر والكرافس باش كتبقى ديك النكهه في الحريره في الاخر. وما شهيتكم فيها فكتجي رائعه جدا لذيذه بزاف. وهذا هو نهاري يعني داز مع العائله ومع الوالدين في العواشر ديال عاشوراء. دازت نهار زوين وليله كذلك رائعه. يعني في الاخير فضروري من الفاكهه. هنايا راه الفاكهه جبت حقي من بعد ما رجعت لداري لان ما قدرناش نزيدو ناكلو حتى شي حاجه. فالوالده الله يطول في عمرها خلطت الفاكهه في الطبق بهذه الطريقه هذه. ما خديتش فيديو، خدينا غير الصور وقسمت لكل واحد حقه مع شويه ديال النوغا اللي متنوعه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وعواشركم مبروكه مره اخرى. الى فيديو اخر ان شاء الله. لكم مني الف تحيه والسلام عليكم.